هذه المنطقة بركابها وببضائعها، مع العلم أنه البعض منها كان مجهز بسلاسل حديدية. بعد ركاب هذه السيارات لجأ إلى المخافر العسكرية القريبة، والبعض الآخر تاه في الصحراء الثلجية. والذين بقيوا بالسيارات منهم قضى بفعل الاختناق، لأن الثلج تراوح علوه بين 2 و8 أمتار، وفي بعض المناسف وصل إلى 10 أمتار، الأمر الذي غطى كل السيارات المتوقفة وقطع الأكسجين من داخلها، الأمر الذي أدى إلى هذه الكارثة. مش هيك هلا رح نفعل جهد انه على شو تعمل؟ انا مدور على سيارتي. ليش وين هي سيارتك؟ سيارتي تركتها، بعتقد هون بتذكر بالضبط انه هذا المكان اللي تركتها فيه.